Coucou les amis، j'espère que vous allez bien. اليوم جيت نبارطاجي معكم واحد الحاجة اللي عشتها. Bien sûr، كما كتعرفوا كنبارطاجي معكم الحوايج اللي كنعيشهم باش comme ça تعم الفائدة على كل شيء. هاد الحاجة هادي ان ال permis في المغرب تيتعطى على جوج جهات، soit تيكون فيه 10 سنين، soit تيكون كي dépasser ال10 سنين، وهذا هو le cas ديال ال permis ديالي. بما انه تي dépasser 10 سنين ف il est obligatoire، الا كان في 10 سنين كيتسالى كتمشي كتبدلو. Une fois تي dépasser 10 سنين هو مازال عندك، حيت انا ال permis ديالي فيه 14 عام، عطيني فيه 14 عام. Une fois كي dépasser خاصك تمشي دير la visite ديال العينين، حيت الا شدوك جدرميه غادي يقيدوا لك procès ب 400 درهم وغادي ينقصوا لك 2 points من ال permis ديالك. هاد المعلومة ما كانتش في راسي، عشتها. Pourtant انا ما كنتش عارفه هادشي هذا، وما عمر شي واحد وعاني وقال لي ديري la visite العين راه permis ديالك dépasse 10 سنين. ما بغيتكمش تطيحوا عاوتاني في نفس الغلط اللي طحت فيه انا. Donc الناس اللي عندهم permis مشيو فيريفيو les dates ديالو. الا كان كي dépasser 10 سنين، dépasse 10 سنين، يعني la date ديالو ال permis فيه اكثر من 10 سنين هو مازال عندهم، يمشيو يديروا la visite العينين، حيت لا شدوهم جدرميه كما قلت لكم راه غادي يضطروا يخلصوا واحد ال procès ديال 400 درهم، en plus غادي ينقصوا لهم النقاط. Donc j'espère المعلومات بارطاجا وتفيدوا بها ناس واحد اخرين، و à la prochaine.